عليكم يا جماعه. معاكم اكاديميه الرضوان مع عبد الرحمن عبودي. احنا دلوقتي على البحر اهو، الجو جميل اهو من الجمعه. بصوا يا جماعه الدنيا حلوه اهي. ايوه ما شاء الله، واحده واحده نمشي مع الدوران كده. برافو، الله ينور ان شاء الله. بصوا يا جماعه احنا طالعين على الكوبري اهو مع الدوران. الله ينور، ماشيين في نفس اللاين اهو. دي اخبار المرايات معانا تمام. الله ينور. اهم حاجه بس ايه؟ ابعادك والسنه بحساب، دي اهم نقطه. يلا شد شويه. الله ينور. السواقه يوم الجمعه يا جماعه متعه بجد، جو جميل. ماشي على اللاين بتاعها اهو، بس خلي بالك بقى عشان المشروع ده هيقف واحده واحده. يعني نحاول برضو ايه نشوف هيعمل ايه. نخش الحاره اللي جنبه. بصوا يا جماعه طلعت من حاره لحاره اهي بكل سهوله ما شاء الله. حلو، خليكوا ورا الكحل ده. حلو، تشد شويه. انتبه اللي هيعدي ده برضو، يعني بناخده حذرنا من بعيد. يعني ايه، دايما نبقى مستعدين زي ما احنا اتفقنا واتعلمنا من بعيد. الله ينور، برافو. دلوقتي خدنا الحاره الشمال، يبقى خلاص ايه نلتزم بيها. برافو برافو. هي دي اكاديميه الرضوان يا جماعه، كل حاجه لايف اهو، مش جايبين صحابنا ومقعدينهم. احنا الحمد لله يعني ايه عندنا مصداقيه بفضل الله وشهاده عملائنا. كل اللي بيجي بفضل الله بفضل الله بيبقى بيقعد يدعي لنا. يعني الحمد لله احنا مش عايزين غير الدعاء والصدقه الجاريه علينا. يعني جزاك الله خير، اشوفكم على خير. ما تنسوش بس تشتركوا كمان في قناتي على اليوتيوب ام عبد الرحمن عبودي تعليم قياده السيارات. واحده واحده يا جماعه، واحده واحده. السلام عليكم يا جماعه. بس احنا طالعين الكوبري اهو، كباري سهله جدا. انا بمشي في حاره، ايوه حاره اليمين صح كده او الشمال، طبعا هم حارتين زي ما انتم شايفين اهو. الله ينور. الله ينور. نحاول نمسك اللاين ده اللي هو ايه الخط الاولاني بتاعنا، نمسك لهم خطين كل واحد يمشي في اللاين بتاعه، بس ما حاولش اقرب قوي من الرصيف. ماشيه مع الخط اللي في النص. شايفين يا جماعه؟ الله ينور. دلوقتي في البلد طالعين متجهين تاني للعجمي. بس انا عايزه اوريكم بس ايه طلعات الكباري سهله جدا، بس واخده حاره مش واخده بقى ماشيه في نص في كل الحارات. امشي في كله في النص مثلا لو خلاص بقى ما فيش حد ورايا فماشيه براحتي. لكن احنا دلوقتي في ناس جايين اهو معانا. هو بس وانا نازلين من على الكوبري برده نهدي سنه، بس مش قوي مش قوي، لا كملي. اللي هو ايه تهدئه، هلمس بس الفرامل زي الايه زي اللي قدامي، ملامس الفرامل بس عشان اقدر اتحكم في الدركسيون. الله ينور. سيبي الفرامل سيبي الفرامل. ايوه كده. حلو، اعطينا اشاره يمين ونتابع المرايه اليمين. كملي كملي، لازم احسبها وانا ماشيه. وبعدين بس بص قدام فين شايفاه وعمل ايه؟ عمل غلطه فظيعه، كسر وراح واقف. خدتي بالك؟ كويس ان انت وسعتي بعيد عنه. برافو. اخطاء الغير، هي دي اخطاء الغير يا جماعه. التاكسيات هنا عاملين الواجب الصراحه في اسكندريه. يقف براحته ويكسر براحته ويعدي حاره لحاره براحته. الدنيا جميله يعني. الله ينور. بس ماشيين مع بنات الكبار ازاي.